البنات انا حضرت معكم دابا الرفيسه، نتوما شوفوا كيفاش جات زوينة، وجات ما نقولش لكم جات بنينه وجات زوينة، والريحه ديالتها ومع ديك البيضات بلديه اللي درت وان شاء الله يا ربي بغيت نتمنى تعجبكم. وحنا دابا غندوزو دابا للتقديم ديالها. البنات السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات بغيت اليوم نحضر معكم هذا الدجاج. درت الدجاج هنا في الكوكوط، شرملته بالتوابل، شوية ديال السمان وسكينجبير والبزار والخرقوم عرق صافي، وشوية القزبر والمعدنوس، واحد جوج رويسات ديال الثومه. شرملتهم البارحة البنات في الليل، حيت غدا جايين عندي الضياف. بغيت ندير واحد الطبسيله للبنات ديال السفه مدفون كنتلف ليها البنات السفه مدفونة، السفه مدفونة. هانتوما شوفوا البنات، شديت الشعرية ودهنتها بزويته زيت المائدة صافي، اللي دهنتها بزويته. هانتوما الشعرية ها هي كتفور، غنخليها تتفور مزيان، وغادي نعاودها بميه سخونة والماء بارد صافي. البنات انا معكم الدجاج ديالنا ها هو يا دابا دايرة، درت ليه شوية ديال نص كاس ديال زيت بلديه ونص كاس ديال زيت المائدة صافي. هو كيطيب ومليحه وداكشي والتوابل اللي درت فيه دجاج مشرمل ديما كنشاركو معكم البنات. ودرت واحد شوية ديال السمن. دابا غندير ليه واحد هذا واحد نص طيبة، عاد غادي نقلبو في الطنجره كبيرة. بغيت نطيبو حيت الدجاج غير الدجاج الاخر ماشي الدجاج الرومي، الدجاج هذاك الطوسي بغيتو يطيب. عاد غندير ليه دابا غنقلبو في الطنجره وغندير ليه هادي التغميره، غندير ليه البصله. دابا انا معاكم البنات. الشعرية ديالنا هي فارت البنات، غندير ليها شوية ديال المطيب، ما بغيتش نكثر ليها حيت هادي ما عمرني شريتها البنات، هاد النوع ديال هاد الشعرية. هانتوما البنات طلع تقريبا شي، هانتوما كنهز غير بالمغرفه صافي بارك عليها. دابا غادي نصفيها وغندير ليها مية باردة. البنات من بعد ما درت ليها الماء سخون، هانتوما درت ليها دابا الماء سخون، غندير ليها دابا الماء بارد. واحد اليد ضراني البنات، ما قدرتش نهز القرعة. البنات هذه الفوره الثانية، حيت البنات انا كنديرها غير 3 المرات. انا نعاودها بهذا الكاس ديال الماء صافي، غنخويه عليها بحال هكايا صافي، غنخوي عليها وغنخليها تقريبا شي 6 دقائق هكاك ولا 5 دقائق حتى تشرب مزيان، وغادي نعاودها صافي. هذه هي المرة الاخرى، كندير 3 المرات صافي. انا درت مليحة فيها صافي، هادشي باش كنعاودها وغنخليها حتى نبغي نسد صافي. البنات شوف من بعد ما زدت هذاك الكاس ديال الماء، هذه الفوره الثانية صافي، دايرة كيلو، راه درت معكم كيلو هانتوما صافي. شوفوا كيفاش خرجت تبارك الله هانتوما صافي. دابا غندير لها الفوره الثالثة صافي، كندير انا 3 الفورات البنات صافي. انا غنديرها دابا في الكسكاس صافي. البنات الدجاج ديالنا ها هو كيطيب، ها هو كيطيب. هانتوما شوفوا البنات الشعرية ديالنا كملتها هي الفوره الاخرى، كندير 3 البنات ان شاء الله. دابا غادي نتلاقاو من بعد التقديم بلا ما الدغميره ديالنا شربات والدجاج ديالنا طاب. البنات السفه المردومه انا حطيتها، ها نتوما شوفوا البنات كيفاش جات تبارك الله. انا درت الدجاج من الفوق ودير الدجاج لداخل، ها نتوما شوفوا غندور لكم على الطبسيل. يلا بصحتكم وبراحتكم، وان شاء الله فيديو جديد، وما تنساوش واحد abonné واحد اشتراك. يلا البنات بصحتكم. هانتوما. كندير لها اواني.